منحرفة عن المقاصد الكبرى للإسلام وعن المعاني المتقنة للغة العربية. أيها المسلم، إن دعوت فلا تدعو إلا الله جل وعلا، وإذا سألت فلا تسأل إلا هو عز شأنه، وإذا استعذت فلا تستعذ إلا به جل في علاه. فلا أوضح بيانا وأجلى تأليما من قول خالقنا جل وعلا حينما نادى عباده بقوله: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ويقول خالقنا وربنا مسدي النعم ورافع النقم: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. إياك ثم إياك أيها المسلم من الاستغاثة بالأموات من الأنبياء والصالحين، وهكذا إياك من الاستغاثة بالأحياء الغائبين أو بالأحياء فيما لا يقدرون عليه، بل عليك اللجوء إلى ربك في الشدائد والبليات، والجأ إليه وحده في كشف المهمات وفي قضاء الحاجات. ومن لجأ إلى الأموات ونحوهم فقد وقع في الهلاك الأبدي والعذاب السرمدي، كما قاله الشيخ صنع الله الحنفي. قال المقدسي الشافعي: والكتب الإلهية كلها من أولها إلى آخرها تبطل هذا المذهب وترده وتقبح أهله وتنص على أنهم أعداء